l'étape ديال الموديليزاسيون مهمة جدا. دونك اللي بغى يتعلم الروبو بات ستركتشر اناليز 2016 خصو يتعلم اول حاجه الموديليزاسيون، نسالي اي حاجه يتعلم ليا الموديليزاسيون. بطبيعه الحال خصو يشد البلان انارشي ويدير بلان دو كوفراج، يحترم لا كونسيبسيون ويطبق لي نورم منهم يرسبكتي بزاف د الحويجات في الريغلومون باراسيسميك وفي لا كونسيبسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ دابا غادي نحاولو ندير لا موديليزاسيون بحال هادي ولا بون نطر اكزومبل. الوغ نمشي دائما تنصح تيتيديو بإيتيد لينكوك. دونك توت لي ستركتير من الأحسن تيتيديو هذا يعني بحال صافي إلا كان شي واحد تيحسب مانيير يخدم هاد لاباغ كونسيبسيون دي زارماتير دي زيليمون اون بو تارمي au niveau des éléments de construction, poteaux, poutres, voiles, etc., etc. Donc, utile de coque. Donc, ننصح انت تتعلم معايا الروبو تقرا شويه لي ريغلومون باراسيميك مهم جدا. 2000 فيرسيون 2011 بحال بون الناس تخدم 2000 قرا شي 2011 باش تعرف لا ديفيرونس اللي بيناتهم. مكاينش شي ديفيرونس كثير، كاين فرق في الكلاسمون في لي كلاس. 2000 كاين 2 كلاس وفي 2011 كاين 3 كلاس. المهم بزاف ديال لي شونجمون وقعوا على هاد ريغلومون باراسيميك. دونك نمشي للجيومتر. دونك رابيدمون نمشي لين دو كونستركسيون اما من هنا صح ولا نمشي ستركتشر لين دو كونستركسيون لي بغيتو ماشي مشكل. الوغ لين دو كونستركسيون يعطيني لين دو كونستركسيون كاين الكارتيسيان سيلندريك. دونك دابا حنا نشوفو الكارتيزيان السيلندريك دابا ان شاء الله ندير شي فيديو ونشرح هاد السيلندريك سي فاسيل. وخص تكون ضابط شويه داكشي ديال داكشي ديال الكاس والسين لي زانغل داكشي سي فاسيل ماشي حاجه. الوغ كارتيزيان دونك كاين اكس ايكغيك زد تنخدمو في روبيل ابسولي. الوغ مثلا باغ اكزومبل سوبوز لا كونسيبسيون مثلا لا ديستانس الاولى 3 متر ريبيتي مثلا 2 فوا باغ اكزومبل ايكغيك سويفون ايكغيك مثلا 2 فوا باغ اكزومبل 4 متر ها وزد مثلا 3 مثلا النيفو لالتيتود يعني لا طور سو بلافون ناخدوها 3 مثلا. نمشيو ليبيل وناخد فالور في الزيت سويفون ناخد مثلا 1 2 3 اكسيتيرا ناخد هنا A B C اكسيتيرا ابليكي. فوالا دونك لين دو كونستركسيون. بعد هاد ليطاب هادي نمشي نكريي البروفيل ديالي. بروفيل دونك بروفيل تنقول بروفيل كاين بوطو بوتر فوال اكسيتيرا. دونك انا نمشي ندير كريي ان بوتر 25 مثلا نخدم اكزومبل 25 40 وان شاء الله دابا ندير دي فيديو باش ندير كومون بريديمونسيونمون ديال لي زيليمون دو كونستركسيون. هي كاين دي ميثود دي زاستيس فيها 25 دونك 40 اجوتي باغ اكزومبل. نمشي نشوازي بوطو مثلا نمشي ندير بي نسميها بي 1 مثلا 30 30 30 25 باغ اكزومبل 30 étoile 30 attention intervention B30 et H30 fermé. Donc on a élément de construction sélectionné عليه على بالفوق هنا. دونك هنا غادي نختار اما بوطو ولا بوتر ولا لا دال ولا الفوال ولا اوفرتي ولا بغيت ندير شي اوفرتي في شي دال ولا شي فوال اكسترا. دونك كريي نديفيني البوطون بيتو ارمي نشوازي سيكسيون
la hauteur sur plafond c'est 3 en rond, déjà ajouté, on va mettre là, comme ça, par exemple, comme ça. Donc, modélisation, on va rapidement, les axes, l'intersection des deux axes C ou 3 C atteint. Bon, je créer les poutres comme ça, je déplace ça parce que je vais mélanger vraiment. On chaîne comme ça. Vous avez copier l'élément de l'édition, transformer, copie, on chie les naïrs. Donc, on a été des CTRL Z, de placer. Donc, sélectionnez ça. On a هذا النوع هذا النوع ونكري مرة أخرى هذا اللي من هذا بارتي ونمشي نفارمي ونمشي لإديسيون ترانسفورمي كي ندير موديليزي ممكن نكوبي ندير الحوايج اللي ندير سيليكسيوني هذا alors sélectionner un objet وعاد ندير إديسيون ترانسفورمي ترانسلاسيون كوبي يجيب لي الوسط ويعاود يجيب لي هنايا نفيرمي وهنا في هاد الحالة ندير لا باتري ماشي مشكل نديرو الضوء اوكي ندير اناليز فيريفي دو لاسبيكتور adapter le message à la logique نمشي x y sélectionner comme ça ونمشي ندير les appuis encastrés sélectionner comme ça نعاود sélectionner هنايا sélectionner actuel وندير comme ça ونأجوتي هنا مبغاش دونك هنايا خصني نتابع انني ماشي في لاباز نرجع نمشي لاباز ونسيليكسيوني هنايا نعاود لي زابوي ونكاستري هما ديجا اكتيفي الجروب ديالهم ابليكي ويعطيني هنايا لي زابوي ديالي نمونتي الموديليزاسيون اون 3 دي ونمشي نفيريفي مرة أخرى فيريفيكاسيون دو لاسبيكتور فيريفي جبت مزيان ونلونسي لو كالك اوكي دونك مازال مكملناش 10 دقايق باش منطولوش عليكم فوالا وهنا غادي نجي نختار ما عنديش نجي لهنا إبيسور ديال لاطان نختار لإبيسور ديالي يعني ندير نكرييها يعني هنا ندير ضال نسميها وندير مثلا 20 لإبيسور ديالي le temps 25 là utiliser ajouter fermer merci on dit naya ندير دال comme ça ويعطيني سبيسيفيا كونتور هنايا نشوازي دال دائما اختارو كوك ونمشي مثلا اونطر ويزابوي اللي عندي هو التكريه ديال الهضره الاولى عاوتاني بنفس الطريقه نمشي ونكري الهضره الثانيه فوالا ونمشي عاوتاني نكري الهضره ديالي فاستريكتير كان شي اوفرتير نخليها باغ اكزومبل لي سكالي من هنا نخليهم كوم سا ونجي ونهز قبل ما نهز ندير انترسيكسيون ديال هاد باش يجيو اترافير ديال لي زابوي مزيان ونعاود نسيليكسيوني كوم سا نشد ونمشي إديسيون نصور كوبي ونجي لهاد النو نطلع لهاد النيفو ونطلعت لهاد النيفو اكسيتيرا مدها اي زيرو باغ اكزومبل دونك فوالا ونجي هنايا سويفي اكس زد ونتكي على لي بوطو ونبدا موديليزي فاستركتور ديالي كوم سا تعلم الموديليزاسيون شوفوا لي فيديو بزاف وغادي نمشيو دونك ايطاب لي مور هادي نحاول نراجع شويه المانيات دي سون شارج باش تكون لي واحد الفكره على لي شارج لي نازلين ونحسب مانيال باش في الكات شارجمون تلقى راسكم معايا
jour. Alors نضطرو هاديك الكلاس ديريكتير ديالي هنا نمشي لاناليز ونفيريفي مكاين حتى شي ايرور ونفهمي كلشي ونمشي لهنا لدونسي الكالكول ديالي. دونك بطبيعة الحال غادي نتكلمو على المياج. دونك المياج غادي نمشي اناليز اوبسيون ديال المياج وخصني ضروري ندير هاد دوناي من الأحسن نخدم 0.8 منصغروش بزاف. اوكي جينيري نديرو جينيري لو موديل دو كالكول ونلونسيو غيكالكولي راسو ويدير ليا المياج. هاد المياج غادي نبينولكم هو عبارة عن مربعات. الغرض منه أنني نسهل على هو هاد الروبوت يخدم بلي زيليمون فيني. الوغ هو باش يقسم ليا هاد لي كاو. دونك في وسط هاد الكاوت ياخد واحد البون كري واحد الماتريس باش يحسب لي كونتال دو مومون لي زيفور اكسيتيرا وجينيري لي ماتريس ترانسبوزي اكسيتيرا اكسيتيرا. شكرا، نتمنى يكون الفيديو عجبكم وما تنساوناش بلي جيم و ابوني. ميرسي بوكو، باي باي.